السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير عليكم. انا راني صافا الحمد لله. مرحبا بكم في قناتي. البنات اللي ما راش مشتركه تشترك، وكما قلت لكم دائما نقول لكم خليوا لي جيم لي كومونتير هكا باش نعرف بلي راكم تشوفوا لي فيديو تاعي. اليوم جيتكم بوصفه جديده واللي هي لي ميني بيتزا بعجينه القمح الكامل، بدون فرينه، ما فيهاش كامل فرينه وصحيه. لهاد الوصفه البنات نحتاجو هنا عندي 3 كيسان تاع دقيق القمح الكامل. راهي بالكم شويه بيض كيما الفرينه على خاطر الذره ضارب فيه بزاف. هذا تشريو دقيق القمح الكامل وتغربلوه 3 الكيسان من هذاك الكاس اللي راه فيه الماء كيما راكم تشوفوا. نزيدو هنا ملعقه كبيره تاع خميره الخبز كيما راكم تشوفوا، وما فيهاش مكونات بزاف البنات. هذا الخبز عفوا عجينه البيتزا. هنا عندي ملعقه صغيره تاع الملح، ونزيدو ملعقه تاع كبيره تاع حليب مجفف، وعندي كاس 2 كيسان تاع الماء. ولمو على حساب الدقيق، على حساب دقيق القمح. كاين اللي يشرب وكاين اللي ما يشربش. ديروا عينكم ميزانكم. هنا تاني غادي نزيد شويه زعتر كما غادي تشوفوا، نحكو بين يديا باش يعطيكم نكهه بزاف شابه. ونزيدو الماء دافي بالتدريج، غادي تشوفوا في لا فيديو. هنا بعد ما درت الكاس الاول تاع الماء، العجينه تاعي ما تمتش، دروقه زدت الكاس الثاني يكون ما دافي. راني نزيد بشويه بشويه ونشوف. غادي نورمالمون ندير لكم حوالي كاس ونص، وعينكم ميزانكم. ما تجريوش العجينه بزاف على خاطر ما فيش الفرينه. خلوها عاديه باش في التشكيل تقدروا تشكلوها كما غادي تشوفوا. كي تلموها هكا البنات نضيفوا عليها 2 ملاعق تاع زيت الزيتون كبار. واذا ما تحبوش النكهه تاع زيت الزيتون ديروا زيت نباتيه كما تحبوا. من الاحسن زيت الزيتون باش نقعدوا في الصحي، وانتم على حسب الذوق تاعكم. دروك غادي نخلطوا العجينه تاعنا وخليكم معايا. سي بون، هنا البنات راني لميت العجينه تاعي، شوفوا كيفاش تجي. صراحه انا كنت زدت لها شويه دقيق القمح الكامل، غير شويه، ولميتها كما راكم تشوفوا، وراهي تتلاصق غير مذاكره فيها الزيت ما راهيش تتلاصق. دروك البنات غادي نعاود نزيد لها شويه زيت من الفوق ومن التحت، ونخليوها تخمر ونولي لكم. هنا البنات بعد مرور نصف ساعه راهي ضعفت العجينه تاعي كما راكم تشوفوا. دروك جا الوقت تاع التشكيل تاع العجينه. غادي نهودوا لها الخميره كما راكم تشوفوا. وعندي هناك البنات في هذيك الزلافه عندي شويه دقيق القمح الكامل باش نورقوا عليه. تحبوا تورقوا عليه، تحبوا تورقوا على الفرينه كما تحبوا، بصح من الاحسن ديروا دقيق القمح الكامل. وراكم تعرفوا الطريقه كيفاش، وغادي نقعد معكم انا في الفيديو بلا ما نهضر. شوفوا كيفاش الطريقه. حبيت نقول لكم حاجه البنات كي تبداو تشكلوا فيها غادي تشوفوها تبدا تلصق لكم نورمال. ديروا دقيق القمح الكامل من تحت ومن الفوق كما راكم تشوفوا هكا باش يساعدكم باش تورقوها. كما قلت لكم دقيق القمح الكامل صعيب شويه، ماشي كيما الفرينه في ساعه ما تلصقش، هو لا يلصق. وكي تكونوا تشكلوا فيه البنات ما ترققوش العجينه تاعكم، خليوها شويه غليظه. غادي تشوفوا كلش في لا فيديو. هنا سي بون، راني شكلت كامل البيتزا تاعي كما شفتوا. دروك راني نثقبهم هنا بالفرشيطه. البنات تثقبوهم غايه الغايه باش ما ينتفخوا لكمش، وكما راكم تشوفوا في الفيديو كيما كامل البيتزا كلشي البيتزا تنثقبوهم.
وكما راكم تشوفوا. وفي الطياب البنات الفرن يكون مسخن، يكون ديجا شعلتوه من قبل، وشعلوا له غير من التحت، ما تشعلوش من الفوق. كي تشعلوا له في الاول شعلوا من الفوق ومن التحت باش يحمى. من بعد كي تبغيو تدخلوا لي ميني بيتزا تاعكم، طفيوه من الفوق وشعلوه وديروا غير من التحت، وشعلوا غير من التحت وخليوها طيب على خاطر، خليوها طيب شويه، واحد 5 مينوت ولا على حسب نتوما تحبوا. اذا حابين تستعملوها هذاك اليوم خليوها طيب شويه غايه، ولا حابين تخزنوها طيبوها غير نص طياب غير تنشف. وهنا سي بون البنات، كيما راكم تشوفوا راني خرجتها من الفرن. انا طيبتها غير نص طياب غير نشفت هكا، باش كاين وحدين غادي نخبيهم وحدين غادي نستعملهم. راكم تشوفوا كيفاش جات البنات، جات رطبه وتجي بزاف بنينه، ما تحسوش كاع بلي درتوها بدقيق القمح الكامل. اون بليس صحيه خير من الفرينه. نتمنى تجربوا هاد لاغوسيت وتعجبكم. والبنات باش تعمروا هاد لي ميني بيتزا كما حبيتوا، انا غادي نشارك معكم انا واش درت، وخليكم معايا. وانا حبيت نوريكم البنات اسم غادي ندير فيهم. راني هنا خبيت الكميه اللي بغيت نخبيها، درتها في السيلوفان ونديرها في المجمد. ودروك جيت ندير معكم البيتزا تاعي باش نستعملهم هذا النهار. هنا كان عندي شويه كفته تاع الدجاج، قلت انا طيبتها غير نص طياب. هنا عندي صلصه تاع الطماطم، زيتون، فلفل، طماطيش اللي حبيتو، كل واحد وكيفاش يدير. انا غير بغيت نشارك معكم. المهم في هذا الفيديو هو لاباط اللي درتها معكم، والحشو كيما حبيتو. وهنا بعد ما كملت الحشو تاع الميني بيتزا تاعي، دروك غادي ندخلهم للفرن يطيبوا والجبن يذوب. وخليكم معنا باش نوريكم كيفاش جاونا في الشكل النهائي. هنا سي بون، راهي طابت البيتزا تاعي البنات، ما تاخذش وقت بزاف بزاف. شوفوا كيفاش جات. ودروك غادي نديروها في صحن التقديم وخليكم معايا. ليسونسيال البنات، هذه بيتزا صحيه ونتمنى منكم تجربوها. وهنا البنات رانا وصلنا لافان تاع لا فيديو. كيما راكم تشوفوا، شوفوا البيتزا تاعنا كيفاش جات. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم وتجربوها. وحبيت نقول لكم البنات، الا ما راكمش مشتركين اشتركوا في قناتي وخليوا لي جيم ولي كومونتير هكا باش نعرف الوصفات اللي راهم يعجبوكم وراهمش يعجبوكم. ان شاء الله كيما قلت لكم تجربوها وتعجبكم. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو في ريسانكم. باي باي.